شيعيني لخلودي، شيعيني للجنان، زينيني بالورود أمنية أحلى. زينيني بالورود أمي أحلى زمان. وانظري كيف أقاتل، كيف أمطرهم رصاص. حكى له ربو أنا هيني طالع بدير بالك على حالك، قال إن شاء الله العيشة برجع أشوفكم، بس ما رجع، رجع شهيد. الله يرحمه، الله يرحمه. أنا بفتخر كمان إني كمان فدا فلسطين، كمان قدم ابني كمان لفلسطين. الحمد لله رب العالمين، رمزي رمز محبوب بين الكل، الكل بيحبه والكل بفتخر فيه، وأنا بفتخر فيه وولاده وأهله كلنا بنفتخر فيه. الله يرضى عليه ويجعل الجنة مأواه يا رب. الله يرضى عليه، الله يرضى عليه. زينيني بالورود أمي يا أحلى زمان. واحملوا بعدي سلاحي واسلكوا درب الكفاح، إن من يسعى لنصر لا يبالي بالجراح. واحملوا بعدي سلاحي واسلكوا درب الكفاح، إن من يسعى لنصر لا يبالي بالجراح. أبويا إنسان معطاء كريم، صاحب كلمة حق، خاصة بركز على صاحب كلمة حق. أبوي ما بحب الظلم. أبوي ترشح لخدمات عسكر، عضو في خدمات عسكر هاي السنة، الحمد لله فاز. وكان الهدف من ترشيحه وفوزه للانتخابات إنه ما بحب الظلم، بحب الناس تكون كلها تساعد بعض، ما حدا يحتاج الثاني. لأبو لو كان عمل وكان من قبل، من سنوات كتير كتير قبل، كان يعطي مش من هاي السنة. الحمد لله أبوي بالنسبة لي أفضل أب. جئنا شهيد نشيع، والكل قام يفضل. جئنا شهيد نشيع، والكل قام يفضل. ما سرك المخبوء فيك، القلب طوعا يعشق. طبعا رمزي ابني طول عمره شاب منيح، طول عمره الناس بتحبه، وطول عمره الحمد لله مرفوع راسه. وكان أسير، كان جريح، وانحبس سنتين وثمان شهور. وبعد ما انحبس وطلع جوزناه وفرحنا فيه، والحمد لله خلف لي ثلاث أولاد، وعنده مرة الحمد لله رب العالمين، الله يعطي الكل زيها. عنده بخليل، وعنده بيبرس، وعنده بشار، سمى ابنه بشار على اسم أخوه الشهيد. والحمد لله رب العالمين، يعني برفع راسي فيه برمزي. الكل بيعرف رمزي خلوق، والحمد لله ما بقطع فرد، طول عمره بيصلي. من وجهك النور انطلع، مثل الصباح إذا انفلى. والمسك من دمك الزكي، في كل ركن قد عبى. طبعا عماد محبوب بين الكل، معطاء دائما لأولاد مخيم ولبره كمان. كان يساعد الطفل قبل، يعني أبو الكل في المخيم قبل ما يكون أبو أولاد. طبعا أنت شفتوا برا الأولاد الصغار والكبار، يعني بيجوا على بيت الأجر نسوان على عكسات كتر ما حبتهم. هذه دماك تخطبت بسر القداسة والجدود.